السلام عليكم احلى متتبعات، مرحبا بكم من جديد مع قفيطنات جداد اللي غادي نشارككم اليوم. شي حاجة top du top، شي حاجة غزاله زوينة مخدومة اللون في اللون مليفه. هانتوما كتشوفوا الثوب كي داير، الفصاله la coupe ديال هذا القفطان واعرة، كلوش من جهة الكمام وكلوش من التحت. الطولة ديالو كتجي زوينة، التقطيعه ديالو شي حاجة راقية ومختلفة تماما. نقدروا نلبسوه على شكل جلابه او قفطان، فيه لوينات زوينة بزاف. هانتوما كتشوفوا كي دايرة اللون، كاين السيفلون غتحيروا يعني في اخذ القرار ديال بالنسبة للون. بالنسبة للمقاسات اختي الكريمة راه كلها متوفرة، ال M، L، XL، double XL. بالنسبة للثمن ديالو همزه هوسه، صحاب الجماله الثمن ديالهم بوحدهم وصحاب القطع الفردية كذلك. بالنسبة للتوصيل جميع المدن المغربية، الرقم ديالو راه حطيته لكم ها هو واضح. كيكتبوا لي البنات في التعليق ما كنلقاوش الرقم، ها هو كتبته لكم فوق ال يعني مباشرة في la vidéo. هانتوما غتشوفوا، تواصلوا مع السيدة، سكرينيو ليها بوضوح من فضلكم وراه غادي توصلكم السلعة حتى لامام البيت. بالنسبة للالوان شي حاجة زوينة، طرزه اللون في اللون، العقاد اللون في اللون، طرزه من الكتاف حتى النص في الحزام، والعقيدات اللون في اللون حتى النص الطوق، الفصاله كلوش في اليد، الفصاله كلوش حتى لتحت. شي حاجة زوينة راقية من اخويا. صحابات الهمزة، صحابات يعني العشاق الجودة والاناقه، هذا هو القفطان المناسب. مرحبا بالجميع. للتفاصيل والمزيد من المعلومات تواصلوا مع السيدة وغادي تشرح لكم، وكذلك المقاسات. نتمنى انكم تختاروا او يعني تاخذوا المقاس ديالكم عند شي خياط ويبقى عندكم دائما، باش ملي تبغوا توصلوا بشي سلعه يعني ما تحيروش في المقاسات. شحال من وحده كتقول لي ما عرفتش كيفاش نقيس الصدر، ما عرفتش كيفاش نقيس الكتاف. يعني ما فيها باس، تمشيو عند الخياط اللي حداكم وكيعطيكم المقاس وكيبقى عندك دائما، يعني فيما كتبغي شي حاجة يعني تكومونديها راه كتعطيهم مقاس exact، وبطبيعة الحال كتكون السلعة هي هذيك، يعني ما تحتاجيش تنقصيه ولا تعاوديه في الفصاله.